أول ستريمر في عالم المانهوا. الناس عمالة تموت وتنتقم وتتدرب، والباشا بيعمل ستريم مكبس وكبسه. الموضوع بدأ بناروكامي سوبارو، قائد نقابة العيون الزرقاء، وهو متحد مع نقابة المنطقة الزرقاء علشان ياخدوا على الطابق الثامن من البرج. لو انت مش عارف ايه حوار البرج ده، يوم من الأيام ظهر البرج فجأة على أنحاء مختلفة من العالم، والناس اللي بتدخل بتكتسب قدرات معينة في مقابل تحدي عقبات البرج. وأخيرا البشرية وصلت للطابق الثامن، وخلال المعركة مع زعيم الطابق بيحصل خيانة للبطل، وبيقتل إتسوكي أحد الناس اللي كانت مشاركة في الغارة دي كل أفراد فرقة البطل، وبيقدر البطل ينقذ 4 منهم في اللحظة الأخيرة، ولكن بيقتلوه. وطبعا كما هو متوقع بيحصل تراجع للبطل ريجريشن يعني، وبيتجسد في جسم ولد شباب بعد 20 سنة من اللي حصل. تقول لي بس انا سمعت الكلام ده كتير قوي قبل كده. استنى بس، هنا المختلف ان البطل بيبقى علشان يكسب فلوس بقى لانه رجع من نقطة الصفر بيعمل ستريمينج للمغامرات بتاعته داخل البرج. بيديك هنا نظرة على حياة الستريمرز واستغلال الشركات ليهم، وفي نفس الوقت قصة الانتقام التقليدية مع لمس التحديات ومهام البرج. كل ده مع بعضه بيطلع عمل جميل جدا. المانهوا جديدة ورسمها جذاب، وهي تعتبر لسه في الاول يعني 35 فصل، فهي تعتبر حاجه كده انا برشحها لك، ايه استنى عليها شويه جربها يا عم، تعتبر اللي هي نستثمر فيها. لو انت بتحب المانهوا والمانها والمانجا وعايز تتفرج على الحاجات الجميله دي، ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه. السلام عليكم.